متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. فيديو جديد، اقتراح جديد، همزه جديده. كما عودتكم دائما دائما كنجيب لكم اللوينات وموديلات واشكال رائعه جدا وبثمن بسيط بزاف، بثمن مناسب فيما كنتي في المغرب، سواء في الشمال، في الجنوب، ولا حتى في مناطق اللي هي نائيه، توصلي بالطلبيه ديالك. وحتى الناس اللي في الخارج، مرحبا بكم والف مرحبا، توصلكم الطلبيه ديالكم فيما كنتو. كما كتشوفوا، الاقتراح هذه المره عباره عن قفطان ديال جوهره من النوعيه الممتازه، مطرز على حقو طريقو بالعقيدات ديالو. الفصاله ممتازه البنات، فصاله رائعه جدا. les tailles من L حتى ل 3 XL، والالوان راها غزاله، الالوان ممتازه. كما كتشوفوا، les modèles اللي كنزل لكم كنكون متاكده من ال qualité ديالها ومن الجوده ديالها، وكما كتشوفوها في la vidéo كما كاينه في الواقع. كنتمنى لكل التوفيق انه يلقى اللون اللي كيناسبو، اللي كيبغي واللي كيرتاح فيه، في ال taille اللي تناسبو. الى عجبكم المحتوى ديالنا، اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا وتستافدوا من الهميزات اللي كنقترح عليكم دائما. شكرا، الى اللقاء.